السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناة الفصول الأربعة. اليوم غندير لكم فتيت شطبة مع هذا الحال بارد وهذا الشيء وان شاء الله اللي نزلت علينا الله يعطى لينا على قد النفع. غنديرو فتيت شطبة بالطريقة اللي كندير انا في داري. ودابا غندوزو المقادير. هنا عندي جوج مطيشات اللي طحنتهم، عندي بصله كبيرة اللي شلطتها رقيقه، عندي شوية الفول، شوية العدس، عندي المساخن، حب رشاد، الشانوج، زعفران زغبه، معلقه كبيرة ديال الحلبة اللي رقدتها غير شوية في الماء وكنحتفظ لها بالماء ديالها ما كنلوحوش، عندي شوية السمن، ثومه كارمه، خرقوم، مليحة، الابزار، سكينجبير وطحميره. ودابا غندوزو ما نساوش يا ربي les pâtes الكرافاطه، غنوريكم كيفاش كندير لها، ما كنرميهاش بحال هكا. ودابا ندوزو لاول طريقه ديال النصيب. كندير البصله، غندير ليها زيت العود تقريبا واحد 4 المعالق، غندير العديسه بعد ما غسلتها، غندير الفول اللي غسلته حتى هو، تقريبا درت انا درهم ديال الفول لان العدس كيتزاد الفول كيتزاد في الكمية. غادي نديرو عليهم جوج مطيشات اللي طحنا، اللي بغى يشلضها يشلضها حتى هي كتجي مزيانه. غنديرو معلقه ديال الحلبة، انا كنفضل نطيبها وما تشيطش لان لا شاطت كتصبح معجنه، اللهم ديروها اللي غتكال تمتم ما كياكلوهاش بالوجه. هادشي بحال هكا غنخليه يتقلى ليا شوية بين ما يسخن ليا هادشي، عاد ندير عليه لقامه. غندير واحد المعلقة صغيرة ديال مطيشه الحك، غندير المساخن وحب رشاد والشانوج وزعفران زغبه، وغنديرو السمن، التحميره، سكينجبير، البزار، الملحة، الخرقوم والثومه الكامه. غندير الثومه، ما نشرحش لكم واحد الريحة طالعه من داكشي. هانتوما ملي كتشحر لينا بحال هكا كتولي معلكه. دابا غنزيد الماء، غندير الماء في مرة جاد فين غطيب ليا صافي. دابا غنخليوها طيب وشوية نلوح عليها الفلفله الحارة، غنزيد داك الماء ديال الحلبة صافي ونخليه يطيب. غنرميو فلفله دو الكرافاطه، اي les pâtes بغيتو ديرو ديروها. نعوضو الدقيق صافي، وغادي ندير بحال هكا كنهرس الكرافاطه باش ما تجينيش كبيرة، ملي كطيب كتزاد في الحجم ديالها. انا غندير لها غير هكا ونرميها صافي، كنديرها على هذا الشكل ها هي. ودابا غنبدا ندور بها فتيت الشطبه اللي عندي صافي، وندوروها بحال هكا. وغنرمي الربيع هو الاخر صافي. وملي تشرب ليكم الماء كتسخني الماء وتزيدي باش يبقى لكم الماء كيف كان صافي. وكندوقوا الملحة، كنصحوا الذوق صافي، وغنخليها 7 دقائق حتى 6 دقائق وغادي نطفيو عليها. هانتوما كما كتشوفوا les pâtes كنخليها شوية واقفة باش ملي كنطفيو على فتيت الشطبه الله كتزاد لها الحجم ديالها وكتشرب la sauce اللي كاين عندنا صافي. دابا غنطفي، ها هو كلشي وجد لينا، وغندوزو للطبق النهائي. هانتوما دابا. غنديروها في القصريه. دابا غنخويوها في القصريه. بحال هكا باش تجينا لذيذة ورائعة. هذا هو الشكل النهائي بالنسبة لفتيت الشطبه. هانتوما كتجي خاطره البنون حتى هوايا. كنتمنى نال الاعجاب ديالكم. اللي بغى يديرها بالدقيق، اللي بغى يديرها بالمسمن، كل واحد باش يديرها. ودابا حنا كناكلوها بحال هكا معلقات وناكلوها بالصحة والراحة. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى فتيت الشطبه اللي درت معكم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وديروا تعليق زوينة. دليله انا درت لك فتيت الشطبه وجربيها. يلا الى اللقاء فيديو لاحق ان شاء الله.